كده يا اميره تعالي يا عم مصطفى ايه واللي صور برضه جيب الفرن اللي هناك ده يا جماعه عايزين نعمل كده يا نسا صور يا نسا مع الحاجه اللي يا نسا خليه يبص ست المحافظ يبص الحاجه دي معموله دلوقتي حد يتكلم يا جماعه حد يتكلم نوع كده عشان هو يبص على الست يا جماعه Thank you.